دار لي offre ديال 1200 1100 دولار. ال projet ديالي كان مازال كيجيب لي ال sales. ما كنتش، صراحة الله ما كنتش stressée. صراحة الله، صراحة اول مرة غادي نسمع، انا عمرني ما كان كيحسب ليا كاينه شي opportunité بحال هكا ديال انك تبيلدي واحد ال projet، soi-disant واحد store، راه projet، راه ماشي غير store، و زعما you have the chance انك غتعلم بزاف ديال الحوايج. حيت انا زعما à titre d'indication، انا راه عمرني ما كان عندي زعما شي expérience قبل في ال e-commerce، يعني نهائيا. ديك راس الخيط هو راس الخيط. دابا راس الخيط هو بحال قلتي كتكون تايه، ما عارفش منين غتبدا، باغي كتكون عندك هذيك الرغبة ديال انك باغي تبدل شي حاجة في حياتك. par exemple انا ما كنتش، فهمتي، الخدمة لقيت انني en résumé ما كنقدرش نبقى جالسة في نفس البلاصة durant toute la journée، فهمتي. تنحس براسي بحال ما عنديش ديك الحرية ديال انني نخرج، انني alors que في راس الخيط تقدر زعما تبيلدي ال store ديالك، تجيب مبيعات وانتيا زعما entièrement free. donc pour moi راس الخيط c'est بحال قلتي كي بحال ديك البوصلة اللي كتوريك ها فين غتمشي وها فين غتمشي.